دونك الهدف ديالنا في هذا ليكزارسيس هذا هو اننا اكسبورتيو لي دوني ديالنا لواحد الفيشي، مي هاد المره يكون فيشي سي اس في. فيشي سي اس في راه داخل فيه نورم ديال سيرياليزاسيون ديال لي دوني، يعني ستوكاج ديال لي دوني فيشي سي اس في شي راه فيشي ريكون، يعني فيشي نورماليزي. دوك غنسميه انا هنايا اكسبورتي سي اس في. غنمشيو نشوفو هاد الفيشي سي اس في كيفاش الشكل ديالو وكيفاش الطريقه كيفاش كيتسجل. دوك غنفتح اكسل، غندير هنا اكسيون بروم بار ديفون نديرو لوي. اوكي غنمشي لنوفو كلاسور. دونك هنا غندير باغ اكزومبل ريفيرونس، غندير واحد المعلومات على واحد البرودوي ريفيرونس ديزينياسيون، يعني نقد انه نستوكي معلومات في ستوك ديالي، نقد نحولو لواحد الفيشي. هنا ندير بري، هنا ندير كونتيتي كونتيتي. هنا باغ اكزومبل ريفيرونس R1 désignation du haut D1 le prix une valeur la quantité نفس الحاجة R2 D2 et une autre valeur. دونك نحاول نسجلو هادشي هذا. دونك كنرجع للبلاصة، دونك غنديرلو نمشي لأونغوجيستري، غنسجلو دابا اوطون كو فيشي عادي في البيرو. باغ اكزومبل نسميه ستوك، واخا ستوك ستوك بوان. دابا فيشي اكسل غيكون ها هو اونغوجيستري. الا مشيت للبيرو غنلقى تكريا عندي واحد الفيشي ستوك ستوك، ها هو هذا هو الفيشي اللي تكريا فيشي ستوك. ليكستونسيون ديالو بروبريتي، هذا راه فيشي اكس ال اس اكس. دونك هذا فيشي اكسل ستوك. هنا هاد الا مشيت باش نعرفو تا سي اس في نورماليزي، غنمشي للفيشي، غنمشي لونغوجيستري سو، وغنلقى انا باركورير، وهنا نكليكي على هادي غنلقى ان السي اس في كاين. ها هو سي اس في سيباراتور بوان فيرغول، سي اس في سيباراتور بوان فيرغول، غنكليكي عليه. ها هو سي اس في سيباراتور بوان. يعني دابا شنو غيستوكي لي هادشي هذا؟ غيستوكي لي في واحد الفيشي سي اس في. سي اس في فيشي سي اس في اون فيت راه هو فيشي تكست، هي لي دوني فيه تيكونوا سيباري ما بين بوان فيرغول، وبامكاني نفتح فيشي سي اس في باكسل، يعني كيكون افونتاجو وكاو لا بغيت نستوكي لي دوني ما يعذبنيش. اوك في الحاله فيزويال ما يعذبنيش فيشي تكست، يعني فيشي اكسل كيعطيني واحد بلوس دافونتاج. غندير كليك على اونغوجيستري، غنمشي هنايا فولي كونتينيو اوتيزابل. هنايا سيغتان فونكسيون فوتر كلاس سور سي اون طون كو سي اس في. دونك هنا فولي كونتينيو ندير له وي، غنفيرمي هادشي. غنمشي نشوفو الفيشي اللي تكريا دابا. ها هو الفيشي اللي تكريا دابا، هذا هو هذا فيشي اكسل، وهذا فيشي سي اس في. نمشيو نشوفو بروبريتي، ها هو سي اس في. شتيو عطا حتى لي كون دوفيرتور. دابا هذا كيتفتح. انا نفيرمي هذا الفيشي القديم، ها هو قال لي اونجستري، نقول له اونجستري ماشي مشكل. ديجا اونجستري، نفيرمي هادشي وصافي، نو با اونجستري. دونك هنا غنمشي نكليكي على هاد الفيشي هذا، تفتح لي اكسل عادي، تفتح فيشي اكسل عادي. دونك هذا فيشي سي اس في. واخا نشوفوا الطبيعه ديال التكست اللي كاين على الانتيريور ديالو، غنمشي نحاول نفتحو بنوت باد نشوفوا كيفاش. دونك شوفوا كيفاش دار، حطوا لي بهاد الطريقه هادي. هما سيباراتور ما بين ديك لي فالور اللي عندنا، هما ياش هما دار سيباراتور، هما الفيرغول هنايا. دونك يعني الا مشينا حنا لي دوني ديالنا سجلناهم بهاد الطريقه هادي بالاكستنسيون سي اس في، راه ممكن انه من كليكيو على الفيشي غيتفتح ليه هكا بهاد الطريقه هادي ككلاسور اكسل. باش لا بغيتي دير عليهم لي زوبيراسيون ولا شنو ما بغيتي كيكون افضل. بغيتي دير لا سوم ديال هاد لي كولون ولا شنو ما، ولا تكالكولي المونطون ولا شنو ما بغيتي، كتكون افضل من انه يخرجوا لك كفيشي تكست كلاسيك. دونك غنديرو هنايا نو. غنحاولوا دابا نمشيو نبروغراميو هذيك ديال اكسبورتي فيشي سي اس في. دونك نمشيو لهنا، كليكي عليها. هنايا
افضل حاجه هو اننا نتعاملوا مع فيشي CSV على انه فيشي تكست عادي سيباراتور ما بين لي دوني هما هو الفيرغول. دونك فيشي يعني بقات لنا دابا غير لونغوجيسترومون خصنا نسجلوه على اساس انه نيو ستريم رايتر ونعطيوه بارامتر ديالو الشومان ديال الفيشي ديالنا. دونك غنديرو هكا دي دو بوان سميه ستوك بوان CSV ستوك بوان CSV نديرو هنا ديك اروباس او ديبار. دابا حنا شنو بدلنا يلا حدو درنا له ليكستونسيون CSV وغنديرو البوكل ديالنا غنديرو فور. هاد المره نخدموها فور باش نديرو واحد شويه شونجمون في الكود انت فين باكوري دابا الجريد فيو ديالي نقبط لي الاول نحطو في هاد الفيشي CSV نقبط لي الثاني نحطو في CSV حنا ماشيين. دونك غنقول له فور i égale à 0 i inférieur à data grid view 1 point rows point count باش نعرف العدد ديال لي اللي عندي في داتا جريد فيو ديالنا i بلس بلس. دونك هنا غنديرو string référence égale data grid view 1 point rows 2 i la ligne numéro i point la cellule numéro 0 point value point to string point virgule à la fin درناها عاوتاني string désignation égale data grid view 1 point rows 2i point cells de 1 point value point to string prix égale data grid view 1 point rows 2i point cells 2 16 la cellule numéro 2 point value point to string string quantité égale data grid view 1 point rows 2i point cells 2 3 point value point to string. اللي بقى لنا هما هاد لي فالور هادو خصنا نحطوهم في الفيشي ديالنا نسميه هذا فيشي CSV هنا هاد لوبجي CSV. دونك غنقول له هنا فيشي CSV فيشي CSV بوان write line ونعطيوه المعلومات référence virgule séparation ما بين لي دوني عندنا هو الفيرغول. دونك هنا virgule plus désignation plus virgule plus prix plus virgule plus quantité et point virgule à la fin. Et à la fin c'est un fichier fermé le fichier ديالنا fichier CSV point close. واخا دونك هنا ما نساوش ان الفيشي CSV كتلقى عنده لونطيت يعني بحال ملي كتلقى طابلو اكسل راك ديما ديك لونطيت ديال ديك الطابلو كيكون لونطيت. دونك اول حاجه غنكتبو فيشي CSV هو لونطيت ديالنا. دونك غنقول له فيشي CSV بوان ورايت غنكتبو بنفس الطريقه. هنا غندير له référence سميه د لي كولون virgule désignation virgule prix virgule quantité et point virgule à la fin. On exécute.
دونك عسجلنا واحد الفيشي سميتو stock.csv. غندوك على اكسبورتي CSV وغنمشيو نشوفو واش لوبيراسيون دازت. دوك ها هو stock.csv هو هذا، غنكليك عليه. دونك كما كتشوفو ها هو تفتح لنا. وغنرجع ليكزيكسيون. نشوفو هادو هما لي دوني اللي عندي في داتا جريد فيو. ها هي R1 كلافي 400 120 وبالتيتر ديال لي كولون بكلشي هو فيشي تكست. تتكون هاد لا فورم هادي يعني راه تري اوتيليزابل بزاف، دونك اللهم ميتريزيوها.